جاي تسوي؟ اوه هم انت. اولا شعليك، ثانيا اريد انشر. بالنسبة لأولا شعليك ما علي شي غير الحرص والمحبة، وبالنسبة لثانيا شو تريد تنشر؟ اولا شكرا على الحرص والمحبة، ثانيا همشي عليك، ثالثا اريد اشوف شكو ماكو بالمجتمع وانشر وجهة نظري الخاصة. يعني ما عندك موضوع معين بس المهم تنشر؟ تالي هوياك ولي امر انت لو شنو. زين لا تزعل. شنو رأيك ننشر عن الدين؟ نعم الدين. هو شو وصلنا لهذا التخلف المادي غير الدين؟ شلون بالله؟ نورني. ليش لا؟ احكي لك عن غاليلو مكتشف دوران الارض حتى تعرف شلون الدين يقف ضد العلم. زين نسمع. شوف، احنا هسه ب 2018. قبل 386 سنة اكتشف العالم الفلك الإيطالي غاليليو غاليلي أنه الأرض مو مركز دوران كما هو الاعتقاد السائد في الكنيسة الرومانية. ولأن غاليليو خالف معتقدات الكنيسة حكموا عليه بالهرطقة، يعني الكفر. أنا غاليليو وقد بلغت 70 من عمري، سجين راكعون أمام فخامتك والكتاب المقدس أمامي، ألمسه بيدي، أرفض وألعن القول الإلحاد الخاطئ بدوران الأرض، وتعهدوا مع هذا بتبليغ المحكمة عن كل من يوسوس له الشيطان بتأييد هذا الزعم المضلل. ونهض غاليليو من مكانه وهو يقول: مع ذلك هي تدور الآن تحت قدم. وهيك يا صديقي تكون نهاية العلم والعلماء أمام التخلف والجمود على النص الديني اللي تعتبره مقدس. خلصت القصة؟ ايه خلصت. عندك تعليق؟ عندي تعليقات، مو تعليق واحد. غاليلو ترى مو هو مكتشف مركزية الشمس ودوران الأرض. المكتشف هو عالم الرياضيات البولندي نيكولاس كوبرنيكوس، ونشر كتابه عن دوران الأرض قبل محاكمة غاليلو ب90 سنة، ولكن مات بعد نشر الكتاب بأيام قليلة. من حسن حظه يموت على فراشه. لو ملاحقين عليه جماعة الكنيسة كان كوبرنيكوس هم من جماعة الكنيسة، وكان هو القسيس في كنيسة فراونبورج في بولندا. لا حبيبي لا، شلون يكون من الكنيسة ويخالف نصوصه الدينية؟ الكتاب المقدس ما بي أي نص واضح يقول الأرض مركز الكون، وإنما هي نظرية أو تفسير العالم اليوناني كلوديوس بطليموس، وخلال 1000 سنة صارت من ثوابت الكنيسة. يعني ماكو مجتهدين وفتاوى تطلع بعد دراسة وتمحيص حتى يدققون بكلام بطليموس. حتى في محاكمة غاليلو كانت حجة الكنيسة أن الأقنوم الثاني ابن الله، يعني السيد المسيح حسب عقيدتهم طبعا، تجلى على الأرض. وشلون يتجلى في مكان لا يعتبر مركز الكون؟ شفت؟ انت قلتها، هذا هو الجمود والتعصب. وأزيدك من الشعر بيت. ما بين كوبرنيكوس وغاليلو ظهر فيلسوف إيطالي اسمه جوردانو برونو، وهم كان يعتقد بدوران الأرض، وانحكم عليه بالهرطقة وانعدم حرقا في ساحة كامبودي فيوري. واخيرا كسبنا الجولة وتبين انه الدين ضد العلم. طريقك طويل. برونو أحرق بسبب تشكيكه بعذرية وطهارة السيدة مريم وموضوع ولادة النبي عيسى بدون أب. أما قضية دوران الأرض فما لها أي دخل بالموضوع، بس الجماعة لقوها حجة. انت ويانا لو علينا؟ أنا وياك وعليك، وياك أن تقرأ وتستفيد بشكل منظم من الثروة المعلوماتية اللي عندك. هذا الإنترنت نعمة من نعم الله، لازم نستفيد منها قدر الإمكان. وعليك لما تتعاطى جرعات فكرية جاهزة بدون ما تكلف نفسك تتأكد من صناعتها. المعلومة الرابعة، كوبرنيكوس كان صديق البابا بولس الثالث، وكان البابا معجب بكتابه حول دوران الأرض. المعلومة الخامسة، غاليلو كان صديق البابا أوربانوس الثامن، وكان أيضا معجب بغاليلو. المعلومة السادسة، الكنيسة كانت تعرف رأي غاليلو عن دوران الأرض قبل 16 سنة من محاكمته. المعلومة السابعة، غاليلو كان عايش على بيع النواظير الفلكية لسنوات طويلة وباع المئات منها بدون اعتراض الكنيسة. المعلومة الثامنة، غاليلو كاثوليكي متدين، وأثناء محاكمته كان مصر أن فكرة دوران الأرض تنسجم مع تعاليم المسيح.
المعلومة التاسعة: في عام 1992 بابا الفاتيكان يوحنا بولس الثاني رد اعتبار غاليليو واعتذر بشكل رسمي عن المحاكمة غير العادلة اللي تلقاها. شو سكتت؟ كملن 10 إذا كانت نفسك هيج على الكنيسة. تعال فهمني، ليش هذا التقلب المستمر؟ مرة يغضون النظر، مرة يحاكمون، ومرة يعتذرون. بالعكس، كلامي ضد تصرفات الكنيسة اللي انقتل بسببها ملايين الناس، لكن لما تريد توجه سهامك لا توجهها للدين والنصوص السماوية، وإنما ليستغلوها بشكل انتهازي. وأما هذا التقلب فمعناها المشكلة بالسياسة مو بالدين. المعلومة العاشرة: بذيك الفترة كانت الكنيسة الكاثوليكية أمام تحدي فكري وسياسي من طرف الكنائس البروتستانتية المتمردة، جماعة مارتن لوثر، وكان الباباوات ما يتحملون أي نقاش حول أفكار الكنيسة، والضحية بالنهاية هو غاليليو وأنت هم. زين، نفترض كل معلوماتي خاطئة ومشكلة القرون الوسطى كانت بالدين مو بالسياسة. زين، هذا يجي على مقاسك هنا بالعراق. أول كلمة نزلت من كتابك المقدس تدعوك للقراءة، ما قالت وين تقرأ بالكتب الدينية، لو مواقع، لو مدونات. المهم أن تقرأ وتتعب على الفكرة قبل أن تؤمن بها أو تتكلم عنها. خليك من جابر بن حيان تلميذ الإمام الصادق، أو الحسن بن الهيثم، أو ابن سينا. عندك عشرات علماء الدين كانوا ملمين بعلوم الحياة. الشيخ الطوسي كان ملم بالفلك، الشيخ البهائي كان ملم بالهندسة، السيد الخوانساري ملم بالرياضيات، السيد الصدر ملم بالاقتصاد، مرجع طائفتكم الأعلى بهذا العصر ملم بالقوانين الوضعية. مو هو اللي أفتى بحرمة الغش بالامتحانات الأكاديمية حتى نطلع ناس اختصاص حقيقيين مو غشاشة. وين بالضبط العقدة اللي وقفت بين الدين وعلوم الحياة حتى نقول الدين هو سبب التخلف العلمي؟ وليش نذب كسلنا وفشلنا برقبة الدين؟ زين، ممكن طلب أخير؟ تفضل، بعد استلمتنا حاصل فاصل. زبدة الحاصل بهذا الفاصل. أولا ألفت نظرك أن العلم في الواقع ما مجد الله عز وجل شيئا كما مجد العقل والعلم. العلم هو اللي يقدر يغير الدنيا كلها في الواقع. في الواقع الدنيا بدون علم تصبح صحراء. العلم هو الروح، هو الحياة. يعني إذا تلقى لك واحد يمشي على الأرض بدون علم مجرد حركة هاي مو أكثر. أما إذا معه علم، الواقع العالم شيء يختلف، روح الكون هو العلم. ولذلك عندنا الرواية تقول: لئن يتكئ العالم على وسادته ساعة وينظر في علمه فذلك خير من عبادة العابد 60 عاما.